أيها الحفل الحضور إلى نشيد إسلامي، ولذلك أدعو الأستاذ مشير الندوي مع زملائه أن يقدم نشيدا إسلاميا، فليتفضلوا مشكورا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. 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 حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي. حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي. وابغلوا كل الغوالي وابغلوا كل الغوالي. وارفعوا دين محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. لا تلينوا للأعادي لا تهينوا للعوادي. لا تلينوا للأعادي لا تهينوا للعوادي. أعلنوا في كل نادي أعلنوا في كل نادي أنكم صحابوا محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. لستم عباد مال لستم طلاب نال. لستم عباد مال لستم طلاب نال. أنتم مجد الليالي أنتم مجد الليالي. أنتم جند محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. ينظر الكون إليكم يطلب البرء لديكم. ينظر الكون إليكم يطلب البرء لديكم. فاعلموا ماذا عليكم فاعلموا ماذا عليكم نحو تشريع محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. ليس في الإسلام ظل ليس فيه ما يمل. ليس في الإسلام ظل ليس فيه ما يمل. كل ما فيه يجل كل ما فيه يجل. أنه دين محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. إنما الإسلام قوة وجهاد وفتوى. إنما الإسلام قوة وجهاد وفتوى ونظام وأخوة
واتباع لمحمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم جزاكم الله خيرا وأحسن الجزاء كل يوم اسكون وأنتم بخير. شكرا لكم أيها الإخوة على تقديم هذا النشيد. إخواني، لا بد لنا أن نستقبل ونرحب ضيوفنا الكرام.